أغنية عيد الأم. صباح الخير. يا أهلا يا أهلا. جات الفقرة اللي كلنا مستنينها يا تيتو، ونحن قاعدين على أعصابنا من الصبح قاضين هاي الفقرة، يعني اليوم ختامها ميسي. صح. وعايزه اقول لك يمكن ما حدش فينا محضر كلام لانه ما حدش عايز يتكلم، كلنا عايزين نسمع. ما يطلبوا يبيعون اليوم. بتوافقنا الراي انه في اغاني ما بتموت، صح؟ الناس دائما بتطلبها والناس دائما بتسمعها. شو مقومات؟ وفي ناس يعني رغم كل ثقافاتهم المختلفه بضلهم يسمعوها. بالضبط. لان يعني الموسيقى ما لهاش حدود، ثقافه جنسيه يعني حدود بلدان ما لهاش حدود يعني. صح. الموسيقى يعني منفتحة على أي. طيب شوف شو الأغنية اللي دائما مركزة معاك؟ هي غنية كان قديمة بس للحين غنيها أنت. والله في كتير بس نخلي لكم اختيار، اختار بين عربي إسباني، أنا نخليها إسباني. منوعات. منوعات بس بدنا شي نبلش بالعربي. ليش قلبك حزين وليش عيني مخدوم الشدة ولا تخيم تألم وتدري ما يدوم اليوم ولا يدوم صغرك وصغري يا حنين ومسكين اللي غاب سأذوق في زهري يا رايح وين مسافر تروح تعيا وتوري شحال ندموا العباد الغافلين قبلك وقبلي يا رايح وين مسافر تروح تعيا وتولي شحال ندموا الأباد الغافلين قبلك وقبلي. برافو برافو برافو. هي ايه الاغنية الحلوة دي والصوت الحلو بجد، يعطيك الف عافية. تيتو كان سألك ايهاب من شوية برضو سؤال انه في اغاني بجد لا تموت ابدا، مش بس في المجتمع العربي او في الشرق الاوسط، حتى عالميا بنشوف انه في اغاني ممكن انت ما تبقاش عارف معناها ولكن انت بتغنيها. حتى مؤخرا شفنا هلو، شفنا كم اغنيه طلعت منتشره بشكل كبير جدا، وبرضه هلا بلا تشاو. بس بلا تشاو برضه حلوه يعني، من هي كانت المقاومين الايطاليين وبعدين رجعوها للوجود. كان في الاول جماهير تاع الكوره بعدين حطوها على مسلسل تاع كاسا دي بابيل فاشتهرت ثاني. في كمان مسلسل ناركوس اللي هو في كمان. صح. اغاني قديمه ورجعوها احياء الاغنيه القديمه، وبلس انه اغاني ما بتموت، الناس بس تقعد انت معهم وبيطلبوا منك لك بدي هالغنيه. هذا شيء له عوامل خليها توصل لهذه المرحله. شو برايك في العمل؟ والله يعني انه ترجع الاغاني القديمه هو حنين وشوق للموسيقى الاصيله صراحه. صح صح. والطرب الاصيل ايامنا الاخيره مش كل الموسيقى ظابطه، مش كل يعني كل كوميرشال وكنه حاجات عاوزين بس يبيع، بس موسيقيا ما بقاش هذيك اللذه بتاع فيروز ام كلثوم. صح. يعني القديم ايجلز يعني وحاجات يعني موسيقيا مضبوطه مضبوطه 100%. تيتو بدي اسمع شيء للشاب خالد، بعطي بصوتك وبعزفك رح تقدر توصلنا احساس كثير حلو. أوكي. وهران خالد خلينا نعمل تمجيد للمراه وتكريم للمراه ان شاء الله. Sans un regard, rien de savoir. J'ai des riches, prends tout est pour toi. Voici les verres, les bijoux. Aussi l'or autour de ton cou. Les fruits, bien mûrs au goût de miel. Ma vie, Aïcha, si tu m'aimes. عايشة دون بابان إلى دي قلبة تخيزون محبا ما جمع ميه
الله. عائشة هي اسم بنت ولا لغة ثانية؟ عائشة. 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 أوكي. لأن ما نقول عائشك إحنا خربطت من بينهم. عائشك. عائشة. بغنوا للمرأة يا مهند. ده اللي أنا كنت بقوله من شوية مهند، في أغاني أنت ممكن ما تبقاش عارف معنى الكلام بس أنت حبيبها جدا. واصلنا لهذا صح. بالأخص هاي الأغنية كده مشتهرت قبل كان. نزل فيرجن الفرنسي كان قبل احنا عرفناها من الفرنسي جددوها بالعربي بالضبط. جون جاك جولدمان هو اللي غناها في الاول بعدين جددها خالد. شاب خالد. شاب خالد عشق العرب صراحه. طيب متحمسين تسمعوا حاجه تانية؟ احنا هلا انا اخترت وانت اخترتي بقى. انا اخترت. اختار مهند. يلا لطيفه. تعرف شيء لطيفه؟ لا لطيفه توم اند جيري. عندك شيء لتوم اند جيري؟ على بغانيه يا مهند. انا بس مش عارفهم صراحه. فظيع يا زلمه. شو اكثر شيء ينطلب منك؟ يا والله اكثر شيء ينطلب مني مؤخرا يعني بتشوف انه شباب بيحضروا مسلسلات زي ما كنت تتكلم عن الموضوع لا كاسا دي بابل ناركوس بيلا تشاو. يعني بيلا تشاو. انت اكثر واحده قريبه يعني. لقلبك تيتو شو هي؟ والله كله انا يعني ثقافه اندلسيه مغربيه واللي عزيز عليا كثير في الموسيقى هو الاندلسي يعني. الله. التعريب التعريب العربي على الجيتار صعب؟ لا صح. هذا هو شغلنا هنا في دبي يعني بحاول نمزج ما بين الاسباني والعربي يعني. طب عندك اغنيه مزيج ميكس ما بين عربي اسباني؟ يلا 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 واحده تغني معايا كلكم. يلا نغني معاك بس تفوت. ما شاء الله والف ما شاء الله عليك وعلى صوتك ما شاء الله ما شاء الله. انا صدمت باولها قالنا غني غنوا معي بطلع اول ولا فن ولا حد احنا ما بنحكي فرنسي. لا كان اسباني بس كان شايف هذا دليل ان انا وقت صعب بس انه العربي انه اغنيه سامعينها انت كنت سامعينها واحنا صغار بس هو فاهم كلماتها. انت الغريب يعني مش الغريب قليل انك تلاقي شخص بيغني عربي انجليزي اسباني فرنساوي ويطلع صوته حلو. حلو صح. يعني في ناس بقول لك حلقك بروح انا كراوكي انا انقي اغاني انجليزي لانه انا بالعربي صوته بشع. صوتك بشع مش والله بالعربي مش يعني في ناس اللي بتغني العربي العربي بس انا بس انت ما شاء الله عليك كله زي يعني. لا بس انت عندك كله ما شاء الله زي ما قلت استراح. انت بترتاح باي اغاني اكثر؟ والله بالاسباني بحب الاسباني جدا. ما حاولت مره تنكس اغاني عربيه مع الاسباني وطلعت لحن خاص فيه؟ لا كان يعني الغرض من قدومنا للامارات يلا العربي الاسباني مره ثانيه يلا برتغالي اسبو برتغالي me mata, ay se eu te pego, ay ay ay, se eu te pego, delícia, delícia, assim você me mata, ay se eu te pego, ay ay ay, se eu te pego, sábado la balada, agora ela começou a dançar e passou a menina mais linda. Come coraggio, come sei a parlare. Tala mi invita a buharai, hai detto in fila, fatma salve maria, in tutto il reino zalai. Tala mi invita a buharai, hai detto in fila, fatma salve maria, in tutto il reino zalai.
ونصيع طلام. الله برافو. كان بدي اسالك عن هلا كنت الاغاني اللي بتعيد توزيع تبعها مره ثانيه، هلا جاوبتني من دون ما اسالك. في كثير اغاني بتاخذها بتاخذ نفس الكود الكور تبعها وبتحط تعيد. لازم تضبط حالك يعني، لانه في المطالب اكثر من يعني الريبرتوري اللي عندك، بس لازم تشبك شيء مع شيء علشان تكثر الريبرتوري. وفي ناس كثير بيجي بيطلبك يعني، مش على انك في ريستورانت ولا في فندق انجليزي راح تعزف بس انجليزي، حتى هم بينبسطوا على كل اللغات وعلى كل اللغات، انه يسمعوا حاجه جديده، انماط موسيقيه يعني، خاصه العربي لانه مطلوب اكثر شيء، لانه بيرفكت بصراحه. في في كوردات معينه بترتاح فيها او شو مكان الكوردات يعني؟ الفلامينكو. الله فلامينكو من دون الفلامينكو الغجري يعني الستايل الجيبسي. سمعني كيف الفلامينكو؟ والله قلت لي غجري، ذكرتني بالافلام المسلسلات المكسيكيه، يمكن في تترات احنا كنا نسمعها واحنا صغار. حافظ شيء من شيء مكسيكي تقريبا؟ بس مكسيكي مكسيكي براحتك، كل شيء موجود عندنا. Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. Las mujeres no me faltan del venido del amor. Dominando el caballo por la sierra me voy. A las estrellas de la luna ya me dicen dónde voy. Ay, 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 mi amor. Ay, mi mujer de mi corazón. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. Me gusta tocar la guitarra, me gusta cantar el son. Mariachi mi campaña, cuanto canto mi canción. Me gusta tomar mis copas, amorientes lo mejor. Dame el tequila blanco y pulso sale la sabor. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. Allah. هلا تطلع تقولي اي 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 كان وغنى لكل شيء خليجي. تعرف تعزف خليجي او لحن خليجي؟ بس خليجي بس صعوبه شوي. تزبط يمكن مع الجيتار خليجي صراحه؟ لا لا شويه بس. انا عندنا هني شمع حمدان تقريبا نص اغانيها بالجيتار تكون موجوده. بس يمكن هي اللهجه، اللهجه الاغاني اللي حلوه شوي عن اللهجه هي هي اللي عندي شوي فيها مشكله الجسمي. هو الخليجي بيعتمد اكثر على البركشن، على طبول اكثر من العود وال جسمي هو اللي خرج من القاعده بتاع الخليجي 100%. صح برافو عليك. لعب مصري ولعب يعني هو نمبر 1 جاز يعني، لعب موسيقى قبله كان فيروز يعني اللي صح. ما شاء الله الاغاني الشعبيه المغربي مغربي مثلا نسمع طب حكي مغربي شيء شعبي من شعبي شعبي بجوز ما تعرفوهاش بس يلا نعمل. عندكم شي فكرة؟ زلي عطاك الله مثلو ما نلقاه، زلي عطاك الله مثلو ما نلقاه، ديما في بالي ونهار وليالي، هذا الشي ما راح زاد قلبي الجراح، هذا الشي ما راح زاد قلبي الجراح، يا جيدة ويلي وراني لالا عليك نغير وتمحنت كتير، لالا عليك نغير تعذبت كتير، تلي داويني وداوي جراح، جلديك الحومة لي نكون فيها انا، جلديك الحارة لي نكون فيها انا، يا جيدة ويلي وراني نستنى. شكرا شكرا تيتو، كل مره بتجينا بتعمل لنا جو تحفه وجميل والله بجد. يعني بننبسط بيك، ارجوك ما تطولش علينا يعني. مبسوط تعال كل يوم. اكيد هاي مش اخر مره يعني، هو معانا دائما يكون ان شاء الله موجود. طبعا ان شاء الله. تعال جمعه وسبت كمان معنا احنا موجودين صبح وليل. كثير بنتشكر، كثير انبسطنا وكثير حلوه. شكرا لك انه كمان اعطيتنا بالبريكات وكنت معنا تقريبا طول الحلقه. وبدنا اخر طلب ايهاب،
بدنا نختم على أغنية حبيبي يا نور العين. أوكي الحمد لله. أبي أصورها لأني الحمد لله. غنينا بس مش مشكلة نختم فيها كتير حلوة. أوكي أنتوا ليه زعلانين؟ أنا حبيبي. ماشي مشكلة مش مشكلة يلا. خيالي عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي حبيبي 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 يا نور العين حبيبي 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 يا نور العين يا ساكن خيالي دلالي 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 أجمل عيون في الكون أنا شفتها الله علينا الله على سحرها أجمل عيون في الكون